مرحبا، وصفتنا لليوم ستكون للتخلص من آلام الظهر. هذه الأوجاع المبرحة التي تسبب الكثير من الإزعاج سنستعمل فيها القرنفل. هو رائع جدا لتسكين هذه الآلام. سنحتاج لمطحنة كهربائية لطحن المكونات. سأضع مقدار ملعقة صغيرة من القرنفل. سأضيف للقرنفل ملعقة من الزعتر، ملعقة صغيرة مملوءة من الزعتر. ثم سأقوم بطحن المكونات قليلا. يعني بهذا الشكل، ليست مطحونة جيدا وإنما قليلا. ثم أضعها في كسرولة. ثم سأضيف إليها زيت الزيتون. سأضيف مقدار نصف كأس من زيت الزيتون. ثم نخلط لتتجانس المكونات فيما بينها. ثم سأخذ كسرولة وأضع فيها الماء، وأضع فيها الكسرولة الأولى لعمل حمام مائي. ثم نضع الكل على النار حتى تسخن المكونات جيدا ويبدأ الزيت بالغليان. بعد ذلك نقوم برفع الكل من على النار. بعد أن غلت المكونات جيدا نرفعها من على النار ونتركها لتبرد. يمكنكم الاحتفاظ بها في وعاء زجاجي. سنتركها منقوعة لنستخرج كل المواد الفعالة في القرنفل والزعتر. يمكنكم الاحتفاظ بهذا الزيت في خزانة المطبخ. يفضل أن تقوموا بلف الوعاء الزجاجي بورق الألومنيوم أو أي ورق يمنع مرور الضوء حتى يحتفظ هذا الزيت بخواصه. إليكم الآن طريقة استعماله. نأخذ القليل من هذا الزيت وندهنه على مكان الألم، يعني ألم الظهر، يعني سندهنه على الظهر بحركات دائرية بهذا الشكل. بعد ذلك نقوم بدهنه بهذا الشكل لتحسين الدورة الدموية في المكان، يعني عكس عقارب الساعة. ندهن بلطف حتى يتشربها الجلد، يعني حتى يختفي الزيت تماما. نقوم بهذه العملية يوميا، خصوصا قبل الخلود للنوم. يمكنكم عمله 3 مرات إن شئتم في اليوم، لكن يجب التركيز على ما قبل النوم حتى نستفيد أكثر من هذا الزيت ولا نتعرض للفحات البرد. نداوم كما ذكرت على ذلك وسنحصل على نتيجة مذهلة ابتداء من الاستعمال الأول. كل من الزعتر والقرنفل يعمل على تسكين الآلام وتخليصنا من أوجاع الظهر بطريقة مذهلة. بالموازاة مع هذه الخلطة سنعمل وصفة للشرب ستخلصنا أيضا من هذا المشكل سريعا. لنمر لعملها. إذن في كسرولة سأضع 5 أكباش من القرنفل، ثم سأضيف عودين من القرفة، ثم أضيف كوب من الماء، ثم نضع الكل على النار ليغلي جيدا. ثم نقوم بتصفية الكل للحصول على محلول القرفة والقرنفل.
يمكنكم تحليته بالعسل. إليكم الآن طريقة استعماله. يمكنكم شربه يوميا كما ذكرت بالموازاة مع الوصفة الأولى، وصفة الزعتر والقرنفل التي نقوم بدهنها على مكان الألم. كذلك نشرب هذا المحلول مرة واحدة كل يوم للحصول على أفضل النتائج. خلال الاستعمال الأول ستلاحظون الفرق بأنفسكم، سيختفي الألم تماما وستشعرون بتحسن وبفرق كبير. إذا كانت هذه وصفتي اليوم، أتمنى أن تفيدكم في التخلص من ألم الظهر. وصفة الدهن ووصفة الشرب هما رائعتان، جربوهما سترتاحون كثيرا جدا. أتمنى أن تفيدكم. إن جربتم الوصفتين اتركوا تعليق أسفل الفيديو حتى يستفيد الآخرون من تجربتكم، واتركوا اسم البلد الذي تشاهدون من خلاله الفيديو. إن كان لكم أي استفسار اتركوا تعليق أسفل الفيديو. شكرا على المشاهدة، وأضرب لكم موعد في وصفتين قادمتين ومجربتين.